Algérienne. Voilà، هذه غير باش تكونوا في الصوره، وما عندهاش بنت. Voilà، يلا مدام تفضلي، ما عندهاش واحدة اخرى. Non، oui madame، تفضلي حبيبتي، سمحي لنا. والله عمري ما عنديش الله. هاكي عارفه نبغي نساوي بين داوود على كيف فاهمه، نبغي الاجر. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. شفتينا ما نحكيلكش، ما تعايرينيش، انا اختك. بليه، ما تنيقوسيش معايا. OK. روحي روحي. صح، قلت لك هذا راجلي depuis 2021. واه. انا كي عرفته كنا couple، على بالي بلي دا marié وكاع وعنده دراري، بصح كان يقول لي انا toujours مقيوس زعما trajet، خدام toujours بعيد على الدار، لميني لميني لا كي ساجيه، لميني لا كي مرا. لميني زعما ديري لي القر، ديري لي حانوت، ديري لي حاجه، ديري لي ديك ايا. لا ماشي هكا. لا ماشي بهاد la façon. زعما رفديني، زعما قعدي معايا، ديري لي دار، الا انتي ساجيه جابت فيك امك، ما تخلينيش ما تخلينيش ماكلتي باردة ايا وقصي، دائما دائما مقايس في الطرقان. قلت له صحة، قعدنا 2 ans، هو في تلامته خدام وكاع، ايا صا غواني genre يشري لي يعطيني، صابني غير وحدي زعما في دارنا. قال لي يا ça y est زعما نتزوجوا وراني انا وياك وراني كيف في داركم، معليش في la fille unique عند ماما وبابا وكاع، ايا رانا في رحبه وما خصك والو. قلت لها بصح زعما كيفاش نسكن في دارنا؟ ما كاش من هادي. اختي دار لي الريكيطي ودار لي هاك وهاك، هنا وهنا هنا وليه، تزوجنا بالفاتحه، غير بالفاتحه. يا اللي يجيب لك الحب الاحمر ليا هجاله. واه بصح بلا دراري، زعما ما تزوجت بزاف، غير 2 mois. L'essentiel اللي زعما والله ما رونطيت معاه ولا avant، ربي راه شاهد. شديت روحي معاه، كنت نخاف وكاع، شديت روحي معاه حد الدرجة ما تخيليش حتى اللي تزوجنا. دروك راه عندنا 4 سنين زواج. ايا ما نكذبش عليك، c'est vrai عاطيني étage في دارنا، c'est vrai يصرف عليا، يعطيني، يشري لي وكاع. C'est les derniers temps قلت له زعما دير لي حل، دير لي حل، انا ما نقعدش هكا. درك les derniers temps ولا نعيط له ما يرفدش، يجي خطره في سمانه، يعني ما يسكنش معايا هنا في وهران، يجي خطره في سمانه. هي كي نقول لها نتايا مريض، نتايا زعما مخليني سيمانه complète وحدي، غير في تليفون نعيط لك في الليل نمرض، des fois تصرا لي حاجه، يقول لي معليش كي في داركم. OK معليش صح، فوتها، قلت معليش. بصح شغل كثر على مصابه. كي قلت له دير لي حل ولا هكا نعيط له نبغي نهضر معاه ولا يقول لي اي راكي حاسبتني مقطع من الشجرة انا. سؤال سؤال سؤال، مدلوله مدلوله، سؤال، ما كنتش ليا هضره، تي قبلتي على عمرك على بها قلتي ما تعايرينيش، دايرتها قد راسك، جاية عندي انا تقولي ما تعايرينيش، تي قبلتي على عمرك. سؤال، تي قبلتي انه ديري له فاتحة تحملي الزوجة الثانيه، وانتي زوجه ثانية مدام. صح على بالي، بصح au moins صح صايرة غير ما يعرفنيش 4 ans ça suffit زعما باش بريزونتيني لدارهم. لا بغا غير دارهم، انا الله يسهل على مرته، انا والله ما والله ما بريزونتيكش، ما بريزونتيش، انت هي النزوه اللي زادها على مرته الاصليه، ما يبقاش بريزونتيك. ما بركي. هاني خبر فيك الحقيقه، تبغوا اللي يكذب عليكم؟ انا والله ما على بالي. هاني هضر معاك من نيتي اختي، تي راني نعاتب فيك، هذا انا الضمير الحي اللي كتحوسي على هضرته، انا هو حبيبتي. ما يديكش ما يديكش، دارك نزوة وفقط، كان يحلل غير النكاح اللي كان بيناتكم فقط. انت اللي بغيتي على روحك، انت هي الزوجة الثانية، مش حتى زوجه محلله، فقط كان يواطي معاك بما يرضي الله باش هو دراهمه ما يترباوش فقط. صح صبر، عيطتي عليا من زيرته زيرته وكوبيت عليه تليفون، ما ولاش يجي عندنا للدار وكاع. ياك شغل قال لي صح نعقد عليك، نعقد عليك، c'est la seule solution اللي نجم نديرها، نعقد عليك نديرك في اسمي. قلت له بصح ما هاش مكفيتني، كاع يعقد عليا وما هاش مكفيتني. علاه؟ انا على باليش زعما اني خايفة يعقد عليا يزيد يكرازيني، ما على هكا je me sens هاك، لو كان يعقد عليا يزيد يكرازيني اكثر من اللي راني هكا معاه مكرازيه، اخرج على والو، خرج معاه، دخل. تما ميرا كي تتحركي لاقيه طلقه، فهميني. مانيش نلاقيها طلقه، والله ماني نلاقيها. ايوا. طلقه. تما تبغوا باش نخرج معاه. تما تبغوا تعيشوا هكا، تعيشوا هكا. شو دير؟ تهضري مع حمبوك. شنو نقول له؟ اش تقولي له؟ يشطب. شوفي، انا الزوجة الثانية عمري ما نعيط للزوجة الاولى للراجل. لا لا، مش ليها. لا لا، قارعي نقول لك pardon pardon، نسيت، مستحراك لي، مستحراك لي، تعرفيها مستحراك لي. انا ما نقدرش نعيط له لانه عنده مرته ومرته ما هي سامعه بيك. لو كان عيط له انا live عالمي، راح يديروا له ال record، الصوت تاعه يبان، الشقة اللي كانت شكاته يسمع مرته. يا تيك توك غادي سليمه، غادي كده ما يعرفش كاع التيك توك. madame madame، انا لايفاتي طلعوا عندي شوابين، قالت لك بلي ما كاش اللي يعرف تيك توك، ولايفاتي وصلوا الناس اللي كانوا معنيين، يعني مرته الا طاحت في ال live تاعي غادي تطيح يغمى عليها. انا ما نخليش الديار حبيبتي، انا نلملم الديار، ما نقدرش نعيط لها. راح نحكي لك سليمه، ما يغمى عليها ما والو. انا ال victime الثالثه، genre صرات لها déjà معاهم، وعلى بالي le problème c'est que على بالي شكاين، وكي تجي في الصح وتوصل هذه اللي كانت تزوج بها قدامي، حكالي déjà عليها باللي كي وصلت لمرته وكاع اختار، باينة بلي اختار مرته وكيتاها هذيك الشيء. voilà. كان الزواج معاها 7 ans de mariage هو وياها، ورفدت معاه وطاح لها ال bébé معاه. ومين كنتي عارفه قصتها هكا على قبلتي به؟ يا بابا يا والله، دروك في ميزك اني قابلته، قلت له صح راح. مدام، انت راكي باغا تفضحيه، كيما لقيتي كي ديري تفضحيه جيتي تفضحيه عندي انا، يشطب حبيبتي، I'm so sorry. والله ما راني باغية. معليش حبيبتي. انا بغيته غير دير لي حالها. مدام، ما كان لا حل لا والو، انتيا مسانه انسانه مطلوقه. لو كان راكي راضية بالشي اللي عطاه لك ربي، لو كان راكي قبلتي بالعقد. انت كي باغية le beurre et l'argent du beurre، راكي باغية الفاتحة والطليق، ولا يعقد عليا ويطلق لي. مدام، ماكش متزوجة ديوت، خليه يلم روحه مع المراة الاولى وانت خرجي بسلامه. يلا نزوة وتنكتي وديتي دراهم، يلا رفدي لا غاليغك وخرجي. دراهم راني عاطيه دراهمي، واحد الحسبة تاع 20 ولا مزال. هي براده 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 براده، انت براده اختي، انت بغيتي على عمرك حبيبتي، شكرا. انت كي باغية على عمرك، كاين الناس اللي يروحوا يتزوجوا بالفاتحة يزيدوا فيهم، ماشي يزيدوا فيهم. على اختي، على اختي، ستار هذا محلل. على اختي، انا خلص 20 مليون باش يرضى بيا وبالفاتحه en plus de ça، non madame، يشطب يشطب. يلا تلاحي يلا تلاحي. مدلولات انا ما عنديش المدلولات، الله يدلكم. شوفي، المدلول يدله ربي. شكرا حبيبتي، الله يعطيك من حيث لا تحتسبين، الله يرزقك. المدلول ربي ما يبغيش المدلول، ربي ما يبغيش المدلول، كل الديانات ما يبغوش المدلولين. je laisse jamais faire المدلول، الله يدلو. هادو دلو قابلين بالدل، بصح الدل malheur ما قبلش بيها، راها جاية دله عندي انا، jamais يشطب. انا كاع ما تعطينيش انا التليفون باش نعيط للسيد ونخسر بينه وبين مرته، ومرته ما راهي سامعه به، تعشي سامعه به بال live تاعي، يشطب. مدام تفضلي بدون نقاش في القصة اللي راحت، يلا تفضلي. الو.